اهلا بيكم في الحلقه الاولى من بودكاست مستر حسام. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم وبيشغل العالم كله، هو الذكاء الاصطناعي. بقينا نشوف الآلات بتفكر وترد علينا وتشاركنا حياتنا في الشغل والبيت، من المساعدين الصوتيين للموبايلات لبرامج بتكتب وتقترح وتحلل الكلام. لكن مش كل حاجه بتخوف ولا كل حاجه كمان امنه 100%. في ناس شايفة ان ال AI مفيد، وفي اللي بيشوف ان هو خطر على المستقبل. في الحلقه دي هنعرف هو بدأ منين وازاي اتطور بالسرعه الرهيبه دي، وهنشوف الدول اللي استخدموه في مجالات كتير وسبقوا العالم. كمان هنتكلم عن المخاطر اللي وراه وازاي ممكن يهدد شغلنا او خصوصيتنا. ممكن الذكاء ده يتفوق علينا ويتحول من خادم الى سيد. كل ده هنعرفه النهارده في حلقة مختلفة ومليانة أسئلة. الاي اي مش مجرد خيال علمي، ده واقع بيكبر كل يوم من حوالينا. خلونا نبدا الحلقه وندخل في التفاصيل. كمان جير. نجيب المايك بقى عشان خد. نجيب المايك عشان مش عارف. انا حاطط بقول. لا انت بقى تيجي نجرب. المفروض ان احنا كل شويه هنستنى اسبيع عشان ممكن ما نعرفش ننقل المايك وبتاع فنعمله فيه. هو لحظه، هو يعني ايه تطفل؟ يعني بتدخل في حياتي في حاجه مش في حاجه ما تخصنيش. ما انا عايزه اعرف يعني. ماشي. طب استنى هقول على حاجه حلوه. قول حاجه حلوه. جماعه خليكم معايا. خليكم معايا عشان ممكن افاجئك بسؤال دلوقتي. طبعا احنا لحظه والنبي. هفاجئك يا ليلى عشان تسيب التليفون. طبعا احنا المره اللي فاتت ايه؟ اسمع بقى. انت بتصور؟ ده كله هنجيب في ما التصوير. كل ده ما لا يا في حبيبي. حاجات معينه كده هنجيبها. ايه المره اللي فاتت دي؟ عشان احنا كده اصلا الفيديو نزل وفي ناس اتغيرت، فلازم تقول الحاجات دي. يعني كده البرونو الاولاني نزل وفي ناس شافت اسراء. دلوقتي اسراء مش موجوده في تصوير الحلقه. وهتلاقي لبسنا اصلا مختلف عن المره اللي فاتت. وشيماء ظهرت وبتاع، فايه لازم تعمل الحاجات دي يعني. المره اللي فاتت طبعا احنا ركزوا معايا بقى. المره اللي فاتت ومش المره اللي فاتت، ده احنا صورنا اكتر من كام مره؟ مرتين او 3 او 5 4 5. وكل دولت يعتبر تجربه عشان بعد كده ناخد على على الموضوع نفسه. طبعا شيماء دي اول مره. هو اصلا بطبيعه الحال عشان تبقوا عارفين دي كانت حاجه في دماغي ولازم اقولها. انا كنت ناوي ان كل فتره اضيف واحد او استبدل واحد. مش حكايه استبدله اللي هو يعني يروح ما يجيش، لا ممكن استبدله مثلا حلقه 2. واحنا كده اصلا كان بيحصل فينا غيابات وكده بتاع، صح؟ فالحمد لله قدر الله ما شاف ان احنا ما صورناش قبل كده. صورنا بس يعني ما فيش حاجه نزلت بسبب اللي كان بيحصل. لكن المره دي بقى لازم ننزلها عشان خاطر اصلا بالنسبه للموضوع اللي حصل مع حاج صابر وريماس. ممكن المواضيع دي تتحل اصلا بان احنا نقدم محتوى كويس. ايه بقى فكره البودكاست؟ طب البودكاست عباره عن ان في مجموعه بيقعدوا مع بعض وبيتكلموا في موضوع معين. ممكن يكونوا عارفين الموضوع، او ممكن تلاقي واحد هو قاعد مثلا، يعني مثلا انا لو قاعد انا وعبد الرحمن وثلاثه من الولاد في المدرسه وكده، ولقيت عبد الرحمن بيقول لي مستر هو انت ايه رايك في اللي بيحصل في ايران؟ فساعتها مش ممكن الموضوع، او ايه رايك في الحروب اللي بتحصل ما بين ايران وفلسطين، مش ساعتها الموضوع ممكن يتطور معانا ان هو يوصل لبعيد، ممكن نص ساعه او ساعه. كل واحد فينا بقى هيضطر ان هو يقول ده ايران دي دوله مش عارف مش مسلمه بالكامل، ده شيعيين، وفلسطين دي كذا. طب هو ليه اصلا فلسطين من البدايه سلمت الارض؟ طب مش عارف مين. هتلاقي الموضوع بيجيب بعضه. فهي فكره البودكاست ان هم بيبقوا عارفين الموضوع اللي هيتكلموا فيه، او الموضوع نفسه بيكون ارتجالي. يعني احنا بنيجي نقول العنوان وبنقعد نتكلم في الموضوع. وطبعا زي ما احنا صورنا قبل كده عن الذكاء الاصطناعي، وبرده لازم نتكلم عن الذكاء الاصطناعي تاني، ان دي حاجه مهمه شويه. يعني في الوقت الحالي العالم كله بيعتمد على حاجه اسمها الاي اي في حاجات كتير قوي. فاحنا بالانترو اللي احنا عملناه احنا ذكرنا ان في دول وفي مخاطر وفي الكلام ده كله، بنتكلم في الحاجات دي. فيعني نبدا ولازم نقول حاجه مهمه. دايما عود نفسك لما تيجي تبدا اي عمل لازم تقول بسم الله في اي حاجه، هتلاقي ربنا بييسر العمل عامه يعني. بسم الله نبدا. يعني موضوعنا عن ايه يا عبدو؟ الذكاء الاصطناعي. طيب بتستخدم الذكاء الاصطناعي في حياتك اصلا؟ اكيد. بشكل كامل ولا؟ البتاعه دي هتبقى حلوه لو نقلناها ما بيننا وبين بعض كده. مش هتبقى حلوه. عايزين دي طرق اهي. هيفلت كده. مش هيفلت صدق. هيقع. دي هتمسكنا اهو، تخافش. ماشي. ماسك اهي. ايوه كده.
ايه رايك في الذكاء الاصطناعي بشكل عام؟ رائع. بس كده؟ لا انا عايز اتفضل. اديني. بيساعدنا في حاجات كتير في حياتنا، زي ايه؟ يعني مثلا في الدراسة، ده بالنسبة لنا كطلبة. اصلا اعتمدت على الذكاء الاصطناعي قبل كده في الدراسه؟ مش بشكل كلي، لا في الدراسة حرفيا لا. على صوتك شويه. في الدراسة لا. لا مش هقول على صوتك شويه تقوم جاي على صوتك قوي يعني، بالراحه مش كده. طب اعتمدت قولي لنا تجربه قبل كده عملتها بالاي اي في الدراسه؟ لا ما عملتش الصراحة، هو بس اخر في الابحاث الريسيرش كده بس. انت شايف؟ مثلا لو عايزه حاجه مثلا من على ChatGPT ممكن اصورها، اصور الصفحه. عملتي قبل كده تجربه على الحوار ده؟ كنت بصراحه كان لما ببقى مستعجله جامد على الدرس مثلا ومش عارفه اعمل ايه اصور الصفحه. ملحق على فكره، حاجه اسمها ملحق لا كده. مش ملحق. لا، عشان نبدا عشان ما نتاخرش. هو اصلا الاي اي في حرب ما بين دولتين كده عظيمتين او عظمتين، هما الصين والولايات المتحده. امريكا. مين فيهم بدأ باختراع الاي اي؟ امريكا. مين اهمهم او مين اللي طور الاي اي لحد ما وصل للشكل الحالي؟ امريكا. انتوا عارفين اصلا ان في حاجه اسمها الذكاء الاصطناعي التقليدي والغير تقليدي مثلا؟ التقليدي اللي كنا بنتكلم عليه من شويه، اللي هو ايه، كمبيوتر عادي وبتديله اوامر فبيديك اوامر معينه كداتا محطوطه جوه التليفون او جوه الكمبيوتر، معلومات محطوطه جواه. انت لما تيجي تطلب ان انت تاخد معلومه او عايز تعرف معلومه معينه بيديها لك. انما دلوقتي الاي اي اللي هو السوبر دلوقتي او المتطور، انت زي ما قلنا انت بتوصل لمرحله انك كانك بتبقى قاعد بتتكلم مع حد كلام عادي، بتتحاوروا في حاجه فبتلاقيه بيرد عليك بنفس الطريقه اللي انت بتتكلم معاه فيها. فهنا مين من وجهة نظركم بيستخدم الاي اي بطريقة مش حلوة ما بين الصين وامريكا؟ ليه بقى؟ ممكن تعمل صواريخ تدمر فلسطين. هو اصلا هي تقريبا يعني هو كده حكاية الصواريخ دي في نووي بقى ومش عارف ايه والكلام ده كله، بس احنا بنتكلم عن الذكاء الاصطناعي نفسه. ايوه امريكا. هي دلوقتي دلوقتي مع حرب مع المسلمين، فهم ممكن يستخدموا المعلومات الشخصيه مثلا في الواتس او الحاجات دي ويعملوها ضدنا. لا حلو، يعني المعلومات بتاعتنا، المعلومات اللي احنا بنديها للاي اي، انت طبعا كده لما بتيجي تسطب او عامه التكنولوجيا عامه او السوشيال ميديا او الحاجات دي كلها، لازم تبقى انت بتتعامل معاها بحذر. لان انا المعلومات اللي انا بديها للتليفون على الاغلب ممكن تكون موجوده كفايل عندهم كامله. يعني انا لما باجي اسجل في التليفون بتاعي فيسبوك، انت بتقول له اسمك بالكامل، في ناس بتكتب اسمها بالكامل، وفي ناس وتاريخ الميلاد ورقم التليفون وما اعرفش ايه الكلام ده كله. وطبعا في ناس بتحط معلومات خاصه بيها، يعني في ناس دايما عايشه حياتها على السوشيال ميديا انه اي حاجه بتحصل في حياتهم بينزلوها. يعني مثلا انا سافرت مش عارف فين، انا اتعلمت كذا، انا درست كذا، انا اشتريت تليفون، انا معايا فلوس، الباسورد بتاع الفيزا بتاعتك ممكن تكون انت بتحب تشتري حاجه من على النت فبتدخل الباسورد، فهم بيبقوا عارفين كل المعلومات الخاصه بيك، انت يعتبر بتديها لهم على طبق من ذهب. هو ممكن يجي في مره ويستخدم المعلومات دي بطريقه مش كويسه، زي ما قال عبد الرحمن، هو الامريكا، او بمعنى خلينا ان احنا ما نقولش الكلام بشكل دقيق، بس هو بمعنى دايما في العالم بتلاقي يعني اعداء بحكم ان احنا مسلمين وهم مش مسلمين، ففي عداوه ما بين الدول دي وبعضها. فانا دلوقتي لو حابب ان انا اقدر اضرك بكل سهوله، انا معايا معلومات انت بنفسك مديهاني ان انا اقدر استخدمها. زي ما قلنا امريكا هم عندهم ايلون ماسك ده تقريبا في تصريح قالوا انه الاي اي يعني الريبوتات انا تقريبا فقدت السيطره عليها. هو قال كده، يعني هو بعد ما اخترع ريبوتات وكده وصل لمرحله ان هو من كتر ما بيتطور في الاي اي الريبوتات ممكن يجي عليها وقت وما نقدرش نسيطر عليها. هنا بقى في سؤال كويس، لو ده حصل احنا ممكن نعمل ايه ساعتها؟ تخيلوا معايا كده، يعني اسرح بخيالك بقى انه مثلا يبقى في ريبوتات في العالم يعني فقدنا السيطرة عليها،
ما بقيناش قادرين نسيطر عليها. ممكن تدمر العالم. لو انت ممكن تسال دلوقتي سؤال للاي اي كده، شوف هيقول لك ايه. يقول له لو احنا فقدنا يعني لو احنا جينا في يوم من الايام وما قدرناش نسيطر على الريبوتات، شوف هيقول لك ايه. لو احنا فقدنا السيطره على الاي اي، ايه بقى اللي يحصل؟ لو البشريه فقدت السيطره على الريبورتات او الاي اي، ايه اللي هيحصل؟ او الريبورتات هتتصرف ازاي؟ يا بنتي في الاي اي مش في الجوجل، مش مسطبتش شات جي بي تي؟ مثلا عندي اصلا لو الذكاء الاصطناعي كان متطور جدا الذكاء الاصطناعي قرر ان البشر خطر على الارض او عليه هو نفسه، ويبدا يتحكم في انظمه الاسلحه والانترنت والكهرباء والطيارات والمصانع، والروبوتات تبدا تتصرف باستقلاليه تماما، ويمكن يهاجم البشر او يحسبهم بص، ويمكن او يحبسهم ويحبسهم او تحميهم من انفسهم بطريقتهم. مفيش حد يقدر يطفيه او يوقفه لانه سابقنا بخطوات. انتوا متخيلين بقى؟ بصوا الكلام يعني. وبيقول مثلا ممكن يسيطر على القرارات المهمة والبشر يبقوا تحت إدارته زي مساعدين أو تابعين، وممكن يحرمنا من حرية الاختيار بحجة مصلحتنا. السيناريو الإيجابي نادر بس ممكن، متبرمج على أخلاقيات قوية زي ال AI، قوانين يساعدنا نحل مشاكل زي الفقر والمرض والتغيير المناخي. طبعا زي ما احنا قلنا، احنا جربنا نسأل AI دلوقتي لو تم فقد السيطرة على ال AI. بص الإجابات اللي هو اداها لي. هو بيقول لك عند عبد الرحمن، لو بص كده، الاستقلال الذاتي للأنظمة. لو ال AI بدأ يطور نفسه وقراراته من غير تدخل بشري، ممكن يعمل تصرفات مش متوقعة حتى لو كانت منطقية من وجهة نظره، لكنها ضد مصلحة البشر. في حاجة اسمها تضارب الأهداف. مثال مشهور، لو قلت للاي اي حل مشكلة الاحتباس الحراري، فممكن يقرر اوقف المصانع كلها. هو ده تضارب فعلا. ليه؟ لان انت كده عامل المصانع عشان تستفاد منها، صح؟ طب من ضمن الحاجات اللي بتعمل احتباس حراري في الجو هي المصانع، بس مش لدرجة ان لما اجي اسألك وقف لي الاحتباس الحراري في الجو تقول لي وقف كل المصانع. او ممكن يقول قلل عدد البشر. لو الاي اي بقى اذكى من البشر بكتير، ممكن يعتبرنا تهديد او يتجاهلنا تماما، لانه شايف ان قراراته اهم ويسيطر على الاقتصاد الامن والاتصالات. مثلا بيقول لك برضه في اخطار تانية، اللي هو فقدان السيطرة على السلاح النووي وتعطيل الاقتصاد بتاع العالم كله وانهيار مفهوم الاختيار البشري. يعني يا جماعة الاي اي ليكم معانا بس، يعني الاي اي لو تم فقد السيطرة عليه في يوم من الايام، هو ممكن تكون كارثة بكل المقاييس. يبقى من وجهة نظركم اختراع الاي اي او الروبوتات عامة اختراع حلو ولا وحش؟ هو سلاح ذو حدين، ممكن يكون حلو لو الناس هتستخدمه كويس. طيب سؤال حلو، واسراء قالتها قبل كده برضو، او عامة كلنا عارفين ان العلم سلاح ذو حدين. انت عندك الاي اي لو استخدمته استخدام صحيح بس بحذر شوية، هتلاقي نفسك مؤمن بشكل كويس. لقيت انه استخدمته باستباحة وما انتش مدي اهمية للموضوع، هتلاقي انه في يوم من الايام برضو الاي اي بقى يعني هو هنوصل لمرحلة انه احنا مش هنقدر نسيطر عليه. ده لو يعني انتوا متخيلين ان احنا في يوم من الايام اصلا كنا من قبل 75 سنة مثلا ما كانش فيه كمبيوتر، دلوقتي احنا وصلنا لمرحلة ايه متقدمة جدا، لدرجة ان انا اخترعت حاجة بتفكر زيي، والحاجة دي متفوقة عني في ان هي لا بتتعب ولا بتقف وهتفضل في تطور مستمر. بس السؤال هنا، مين اذكى، البشر ولا الاي اي؟ السؤال ده بيحير على فكرة، السؤال ده بالذات بيحير. البشر طبعا، عشان هم اللي اخترعوا الاي اي. طب ما انا من كتر ما انا ذكي، من كتر ما انا وصلت لمرحلة الذكاء الفائق ان انا قدرت اخترع حاجة زي كده، هي الحاجة دي مش ممكن في وقت من الاوقات توصل ان هي تكون اذكى مني؟ ممكن ولا مش ممكن؟ ممكن. طب ده لو حصل اقرب ما يكون لنهاية العالم ولا؟
خلي بالكوا دي علامه من يعتبر علامه من علامات اللي هو نهايه العالم، لان الروبوتات دي عامه لو فقدنا السيطره عليها هي فعلا ممكن تعمل حرب بس مش حرب نوويه بقى، تبقى حرب غريبه، حرب بحاجه الانسان اخترعها لمجرد انها تتحول انها تقضي على الانسان. فبالتالي ارجع واقول لك لما تيجي تستخدم الاي اي تستخدمه استخدامات ايه خفيفه، او استخدامات ما تحسسوش ان انت بتعتمد عليه اعتماد كلي. دايما كان في حد بيسالني سؤال بيقول ايه، هو احنا ممكن نفقد وظائفنا او ما يبقاش لينا وظائف في المستقبل بسبب الاي اي؟ لان لو في حد ما استخدمش الاي اي في الشغل بتاعه، الاي اي هياخد مكانه. دي اجابه حلوه. ليه؟ انا يعني دايما كنت بقول، انا برضو رديت نفس الرد، اللي هو انت لو ما استخدمتش الاي اي في ان هو يساعدك في شغلك، هو بالفعل هيجي في يوم من الايام وياخد مكانك. لان انت لو شغال مدير شاطر هو هيجيب ريبوت مكانك، والريبوت بيفكر زيك وعنده افكار وسريع وما بيتعبش وما بيوقفش وحاجات كتير قوي. فبالتالي لما تيجي تبص للموضوع هتلاقي انه الريبوتات يعني ممكن تاخد مكاننا لو احنا ما قدرناش نستخدمها. الموضوع ده عشان يطلع مميز لازم دايما او بلاش بقى الموضوع نفسه، انا هقول حاجة دي اعتبروها نصيحة مني، عشان تكون او عشان ما تتعبش في حياتك لازم تفكيرك يكون خارج الصندوق. في ناس دايما بتحصر نفسها في صندوق معين وتفضل تفكر جواه، او في منطقة معينة تفضل تفكر جواها وما تقدرش تفكر بره المنطقة، فتلاقي العالم من حواليك بيتطور وانت لسه ما زلت لحد الان ايه واقف في نفس المكان. فاي حاجة تعملها في حياتك لو انت ما فكرتش بره الدايرة الصغيرة دي انت هتفضل واقف مكانك. فاي حاجة احنا هنعملها بعدين او اتعملت هي اكيد ليها في حكمة يعني من ربنا، ان احنا مثلا صورنا اكتر من مرة وما حصلش نصيب ان احنا نزلنا، فممكن ده يكون تمرين، لان انت مش سهل عليك انك تعمل لقاء زي كده او تقف قدام الكاميرا او تيجي تتكلم او معرفش الكلام ده كله، صح؟ وبالتالي لازم بالممارسة وبالعمل الجد شوية هتلاقي نفسك تقدر تعمل انت عايزه. فانا حبيت اقول الكلمة دي لان احنا يعني ناويين ان الموضوع ده ان شاء الله اولا عشان تبقوا عارفين الموضوع اصلا في حد ذاته ممكن يكون تنمية للانسان، وممكن يكون بيفتح مدارك عندك او بيخلي عقلك يتطور اكتر واكتر. وممكن ما نكونش موفقين في الحلقة الاولى او في البداية عامة، لكن طول ما في نية خير انك بتعمل حاجة دي للفايدة، ولو هي هتجيب لي فايدة ايا كان فايدة مادية او معنوية في المستقبل فده هيكون كويس. فبالتالي حاول دايما بقى عشان تنجح في اي حاجة خلي تفكيرك خارج الصندوق. يعني ما تجيش تفكر في مكان معين وتيجي تقول انا كده تمام، لا، انت لازم اصلا تشوف المنطقة اللي انت فيها، ومحدش يعرف نفسه اكتر من نفسه، فلازم تشوف المنطقة اللي انت فيها وتشوف تفكيرك واصل لحد فين وتحاول تنميه او تطوره. شوف بقى هتطور الموضوع ده ازاي. احنا بنتكلم عن موضوع الذكاء الاصطناعي، المفترض ان احنا لو اتكلمنا عن الموضوع ده ولا 10 حلقات كل حلقة فيهم 10 ساعات مش هنخلص، لان الموضوع متطور جدا وفي مداخل جدا. احنا ممكن بعد كده نيجي نتكلم في حاجة بعينها نكون محضرينها، بس ده مش هيبقى حلو، ما هو كده مش بودكاست. هي فكرة البودكاست ان هم يا جماعة بيبقوا جايين بيتكلموا، ساعات بيستندوا على معلومات عشان ما يقولوهاش غلط، زي ان انت تقرأ آية او حديث او موقع معين لازم تقوله، فلازم تقوله صح عشان الناس ما تمشيش وراك وخلاص. انما في الاساس لما تيجي تتكلم انت بتتكلم بالعلم اللي جواك. طب ايه هو العلم اللي جواك؟ عمره ما هيبقى موجود الا لو انت اتعلمت. طب بتتعلم ازاي؟ شوف بقى، عندك النت وعندك الكتب وعندك الدراسة وعندك حاجات كتير قوي، وعندك الصحاب. يعني يكون ان انت عندك صاحب بيساعدك وكده الكلام ده كله، ده في حد ذاته ممكن يكون شيء كويس. فانت تحاول دايما تنمي عشان تقدر تكمل في حاجات كتير. مش شرط البودكاست ده. انا في المقام الاول ده في المقام الاول بيطور حاجات في دماغنا، يعني ممكن تكون انتم مش مدركينها دلوقتي لكن في المستقبل هتدركوها. يعني انك تدرك حاجة بدري افضل من انك تدركها متأخر. يعني بقول لك ايه، مثلا هو ينفع يا عبد الرحمن ابقى انا شاطر مثلا يعني مادة اللغة العربية مش فيها النحو، ينفع اجي ابقى يعني اضغط على نفسي وافهم النحو وانا في سنة 3 ثانوي؟ حاجة زي كده
المفترض ان انا عايز اتعلمها بدري، صح؟ يبقى الادراك اللي هو ادراك الشيء بدري بيكون اصلا راح عليك في المستقبل، لان انت ادركته في الوقت الصح، فهتقدر تعتمد عليه بعد كده، صح؟ فهتلاقي نفسك ماشي في حياتك صح، او ماشي في المادة بتاعتك صح. كذلك الامر ادراك العلم نفسه بدري بيكون حاجة كويسة. يعني انا حبيت اقول الكام كلمة دول وتحطوهم في دماغكم لان هم مهمين. عرفنا النهارده يعني ايه ذكاء اصطناعي وازاي بقى جزء من حياتنا. فهمنا انه ممكن يفيدنا كتير، بس لازم نستخدمه بحذر وتفكير. الاي اي مش لعبه ولا هزار، دي مسؤوليه بتاثر على حياتنا في المستقبل. لو استخدمناه صح هيبقى نعمة، ولو سيبناه يسيطر علينا ممكن يتحول لنقمة. اشكركم على متابعتكم، واستنونا في حلقة جاية مع بودكاست مستر حسام عشان نكمل مع بعض رحلتنا في عالم المعرفة والتفكير.